أهلا بكم ومرحبا مشاهدينا الكرام إلى فقرة وجها لوجه، وفيها نتوقف عند بدء الجولة الثانية من المفاوضات بشأن النزاع حول الصحراء الغربية في سويسرا. مع ضيفي في الاستوديو مشاهدينا الكرام، على يميني سيد أبي بشراي البشير ممثل جبهة البوليساريو في فرنسا. أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية هذه الدعوة. أهلا وسهلا، شكرا. مرحبا بك، وأرحب أنا وأنت أيضا بضيفي في الجانب المقابل دائما في الاستوديو مشاهدينا الكرام، الدكتور يوسف شهاب، أستاذ العلوم الجيوسياسية والتنمية الدولية في جامعة باريس 13، والمستشار السابق للأمم المتحدة في منطقة المغرب العربي وشمال إفريقيا. دكتور يوسف شهاب، أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية الدعوة. أهلا بك سيد حكيم وشكرا على الدعوة. مرحبا بك، مرحبا بكم. كل الترحيب والبداية بالأمم المتحدة التي ترعى هذه المفاوضات التي انطلقت في يومها الأول وتتواصل على مدى يومين، تعرب عن أملها بأن يناقش الأطراف المجتمعون كيفية بناء الثقة. أود أن نتوقف عند هذه الجملة، كيفية بناء الثقة. ألا يعتبر هذا الرهان هو الأصعب على الإطلاق في هذه المرحلة؟ أبدأ معك سيد أبي بشراي البشير ممثل جبهة البوليساريو في فرنسا. كيفية بناء الثقة يقول هورست كولر أيضا. لا، بطبيعة الحال من بين المواضيع الرئيسية التي جرى نقاشها اليوم ويجري نقاشها غدا، وكما أوضح المبعوث الشخصي في بيانه قبل بداية الجلسة اليوم، بأنه هذه الجولة الثانية من الطاولة المستديرة تأتي في سياق تطبيق قرار مجلس الأمن الدولي الأخير 2440، والذي نعرف جميعا بأنه رسم بشكل واضح وبعناية فائقة خارطة الطريق التي يجب أن يتجه فيها المسار التفاوضي ومسار التسوية. ولكن البيان أيضا أوضح إلى أنه الأطراف المجتمع، الطرفان المباشران والبلدان المجاوران، سوف يناقشان بعض القضايا المتعلقة بالمنطقة وتأثير تسوية النزاع في الصحراء الغربية على أساس عادل وقانوني ونهائي على مستقبل اندماج المغاربي. ولكن إجراءات الثقة بطبيعة الحال المطلوب الآن إجراء قفزة نوعية فيها كمقدمة ضرورية لخلق الظروف الملائمة للشروع في التسوية. هذه إجراءات الثقة منها مسألة المعتقلين السياسيين الصحراويين لدى السلطات المغربية، منها الزيارات العائلية من على شرق وغرب الحزام، ولكن منها أيضا تفكيك الجدار العسكري الذي يرمز بشكل مباشر لواقع الاحتلال وواقع الاستعمار وواقع التفرقة وواقع الأرحام. وهنا أعطي الكلمة للدكتور يوسف شهاب. دكتور، الأمم المتحدة هورست كولر تحديدا يقول أن اللقاء سيشكل فرصة للوفود لإعادة مناقشة قضايا إقليمية وأيضا وخصوصا مناقشة كيفية بناء الثقة. وهنا أطرح السؤال، ألم يبدأ ربما بالأصعب هورست كولر في هذه المائدة المستديرة الثانية؟ تماما، لأن مفهوم الثقة في العلاقات السياسية وفي المفاوضات لحلحلة بعض المشاكل وأن كل واحد يرى في الآخر شريك وليس عدو. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، وأن مسار الثقة تبنى على أساس أن الكل أدرك، المغرب، الجزائر، جبهة البوليساريو وموريتانيا والأمم المتحدة، أنه لا يمكن حل هذا المشكل إلا بالمفاوضات السياسية والواقعية. بمعنى آخر، أن المقاربة المغربية بأنها الصحراء مغربية انتهى الكلام ليست ممكنة، وأن جمهورية أو إقامة دولة سادسة في منطقة شمال إفريقيا هو شيء ليس بالممكن. والإشارة الأخرى التي أعطاها هورست كولر هو أنه كأوروبي وكألماني أنه أعطى مشروع لاندماج منطقة مغاربية لتتجاوز هذا الخلاف الجزئي، قياسا بالرهانات الجيو-أمنية والجيو-استراتيجية الكبرى التي تبدأ من ليبيا مرورا بتونس والجزائر والمغرب وموريتانيا وبطبيعة الحال جبهة البوليساريو. وأيضا نقطة أخرى، وهو أن لم يعد ذلك الشقاق والنفاق إن صح التعبير في العلاقة بين المغرب والجبهة على أساس شروط مسبوقة غير مسبوقة، فكل أدرك أنه لا بد أن لم تكون هناك شروط مسبوقة ضمنيا. من مصلحته أن يشارك أيضا دون شروط مسبوقة في هذه المفاوضات، ولكن أيضا إجراءات بناء الثقة لا تأتي دون تقديم تنازلات. ولعلك أدرى مني بما حدث اليوم وعليك واجب التحفظ، ولكن المعلومات التي وردتني أن كل بقي عند موقفه، ولعل هذا الأمر طبيعي في أول يوم أن يعرض كل طرف
الموقف الذي يشدد عليه منذ سنوات طويلة. الاقتراح المغربي كان في مواجهة اقتراح جبهة البوليساريو. على ما يبدو كل أصر على موقفه. وهنا أطرح السؤال: هورست كولر بهذه المقاربة الجديدة التي انبنت على محادثات انفرادية قبل هذه الجولة، وانبنت أيضا على محادثات انفرادية حتى في جنيف اليوم قبل أن يدخل الجميع إلى هذه القاعة المغلقة، هل يمكن فعلا لهورست كولر التقدم في منحاه وأن تأتي هذه المفاوضات بجديد يذكر مقارنة مع الجولة الأولى؟ لا، أنا أتصور بأنه يعني نحن نوجد في ظرف خاص وظرف واعد، ويجب استغلاله إلى أقصى درجة من أجل الدفع جديا إلى تسوية النزاع. لماذا أقول ظرف خاص؟ لأنه هناك وسيط أممي من حجم ووزن كبير جدا لأول مرة منذ سنوات، رئيس سابق لدولة أوروبية محورية. هناك اهتمام غير مسبوق من طرف مجلس الأمن الدولي بدفع مسار التسوية بشكل متسارع من خلال تقليص مدة المينورسو من سنة إلى 6 أشهر. ولكن هناك وضوح أيضا في رسم خارطة الطريق من أجل الانطلاق نحو التسوية. الآن هناك من يتحدث عن الحل الوسط كمخرج، ولكن نحن في اعتقادنا أن استفتاء تقرير المصير يبقى دائما هو الحل الوسط المتاح والذي ينسجم مع القانون الدولي. وهذا ما قيل اليوم أيضا، لأنه بمعزل عن الموقف المغربي الذي أشار إليه الدكتور الأخ الصديق يوسف شهاب، والمتمثل في الطلب بانضمام الصحراء الغربية جملة وتفصيلا المغرب، أو طلب جبهة البوليساريو الذي أقام عمليا الجمهورية الصحراوية المستقلة في جزء من الصحراء الغربية. هناك الحل الوسط الذي ينسجم مع القانون الدولي هو استشارة الشعب الصحراوي. الحكم الذاتي الذي يقدمه المغرب لا يمكن أن يكون حلا وسط، لأنه يحسم جوهر النزاع المتعلق بالوضع النهائي والسيادة لصالح واحد من الأطراف، بمعزل عن استشارة الشعب الصحراوي الذي هو المالك الحصري والأصلي والسيد لهذا الحق. وأنا أشكرك على هذه المداخلة لأنك وفرت علي عناء تفسير الأمر حتى لضيفي. ما قاله ضيفي الآن هو الذي ما جرى وفق المعلومات أو التسريبات التي وصلتنا، التحدث بشأنه بأن تقريبا كل طرف بقي على موقفه، وكنا نتحدث عن جرائد بناء ثقة التي تستدعي تنازلات. كيف يمكن لهورست كولر فعلا تقديم الجديد حول ملف الصحراء الغربية إذا ما كان الموقف المغربي كما هو عليه ويقترح لحل النزاع هذا الحكم الذاتي الموسع؟ وضيفي أيضا كما كان يقول بالنسبة لجبهة البوليساريو هذا الاستفتاء لتقرير المصير في الصحراء. نعم، كما قلتها في حلقات سابقة، وهو أن قلت أن هذه المشاورات أولا هي ليست مفاوضات ولكن مشاورات، وأن المفاوضات ستكون طويلة وعسيرة لأن المواقف جد متضاربة، ولكن لغة الدبلوماسية هي التي تلين هذه المواقف. وأريد أن أقول لك سيدي الكريم بشراي أن تتكلم على الجمهورية الصحراوية وعلى أراضي محررة، يعني يجب عليك أيضا لست شخصيا، يعني يجب على الجبهة البوليساريو أن تخرج من قفص التاريخ، هذا القفص التاريخي الإيديولوجي. أنت تتحدث إلى مسؤول في جبهة البوليساريو. نعم. الآن لكن هو صديقنا أحترمه وتكلمه بمعنى أنه لديه هذه التمثيلية أيضا التي نعم. ربما تجعلك بإمكانك أن تتحدث معه بهذا الشكل لأنه نعم. يمثل الجبهة رسميا. أريدك أن تخرج من قفص التاريخ الإيديولوجي الذي وضعتم أنفسكم وتدخلون إلى فضاء الواسع اللي هو الجغرافيا والذي أؤمن به، لأن لا جمهورية أو غير جمهورية أو أشياء من هذا القبيل لا تسرع من حل المشكل. فربما هذه الفرصة، وسنتكلم في ربما بعد قليل، أن تتغير هذه الخريطة في هذه المنطقة بشكل سريع وسريع جدا، وبالتالي فعلى جبهة البوليساريو أن تطبق مفهوم عادي في السياسة: إنك لا تستحم في النهر مرتين. ربما لو حصلت أو قبلت جبهة البوليساريو بحكم الاكتفاء الذاتي الموسع وأن تناقش داخل هذا المربع، يعني الاكتفاء الذاتي الحكم الذاتي، يعني ما هو مفهوم السلطة، ما هو سقف السيادة، ما هو مفهوم الامتيازات أو الصلاحيات التي ستنقل إلى الشعب الصحراوي داخل الصحراء، ثم ربما
لا تسد الطريق، قد يفتح الأفق إذا كانت هذه تحركنا بهذه الديناميكية. ربما قد يكون قرار بعد 10 أو 15 سنة سينظم هذا الاستفتاء كما وقع في جميع الأنظمة التي كانت تعيش نفس الأزمة، وآخرها هي كاليدونيا الجديدة التي هي بالنسبة لي أنا مرجعية سياسية في حل المشاكل، وبالتالي أن نخرج من المقاربة الفرونتال، لأنه لا يمكن لأن المغرب بنى شرعيته والنظام بنى شرعيته والشعب متمسك به. إذا سلمت الصحراء للمغرب، أقولها أنا كمواطن مغربي، لن أعود مغربيا، لأن هذه الصحراء هي جزء من المغرب. تم اقتطاعها وانتهي، تم اقتطاعها من المغرب منذ 1884 إلى 1975. حتى نعم. بمعنى ما فهمته أنا من ضيفي هو ربما يدعوك لست أنت بشخصك، ولكن إلى انتهاج سياسة المراحل التي كانت تحدث عنها في سنوات خلت بورقيبة الرئيس التونسي، ولست أدري إن كان هذا يدخل، هذا بالتأكيد يدخل في خانة التنازلات التي يجب على كل طرف اليوم يتفاوض أن يقدمها، ليس فقط البوليساريو والمغرب ولكن الأطراف الأخرى التي تحضر كمراقب. ردك على ما قاله ضيفي على مقاربته، هل ما قاله ضيفك يتأسس على خطأين في التقييم. الأول ما ذهبت إليه فيما يتعلق بالحق الأصلي والثابت للشعب الصحراوي، هذا كلام الأمم المتحدة والقانون الدولي وليس كلام جبهة البوليساريو. المسألة الثانية فيما يتعلق بحقوق تاريخية للمغرب على الصحراء الغربية، هذا فنده قضاة العالم سنة 1975 من خلال الحكم التاريخي لمحكمة العدل الدولية، وليس هناك نقاش. ونود فقط من المغاربة ومن الشعب المغربي بأن يأتي لي بقبر مغربي واحد في الصحراء الغربية قبل سنة 1975. ولكن هذا الموضوع ليس هو موضوع النقاش الآن. أتصور أن أمام فرصة تاريخية من أجل الحل، وأن التفاوض يجب أن يكون وفق خارطة الطريق، بمعنى أنه حق تقرير المصير ليس من حق البوليساريو أن تفاوض عليه، وليس من حق المملكة المغربية أن تفاوض عليه، لأنه حق يتعلق بالشعب الصحراوي. ولكن ما هي الضمانات؟ كان هذا الأمر سهلا لتم إنجازه منذ سنوات خلت سيد بوشري البشير، بمعنى أن حتى الحلول التي يجب تقديمها أحيانا يجب أن تكون عملية وسهلة التطبيق. هذا هو الإشكال. إذن ما هي الضمانات؟ جبهة البوليساريو سنة 2007 من خلال حزمة الضمانات التي قدمتها للمملكة المغربية في حالة ما يفضي استشارة الشعب الصحراوي إلى استقلال الصحراء الغربية، ضمانات أمنية، استقلال اقتصادي مشترك للثروات الطبيعية، تشريع تواجد المستوطنين المغاربة في الصحراء الغربية إلى آخره. ولكن هذا بعد أن يفضي استفتاء تقرير المصير إلى استقلال الصحراء الغربية. المطلوب من الآن، وهذا ما يجب أن يكون محل التفاوض، ما هي الضمانات التي من الممكن أن يقدمها المغرب إلى جبهة البوليساريو في حالة ما يفضي الاستفتاء إذا أراد الصحراويون الانضمام إلى المغرب. فيما عدا ذلك مسألة استشارة الديمقراطية الأصلية، هذا ليس كلام جبهة البوليساريو، خارج الطريقة التي رسمها مجلس الأمن. حق الشعب الصحراوي في أن يصوت وأن يقرر الوضع النهائي للإقليم، هذه مسألة لا المغرب يستطيع أن يقرر فيها ولا جبهة البوليساريو تستطيع أن تقرر فيها، لأن مالكها الحصري والأصلي والوحيد هو الشعب الصحراوي. وهذه الإشكالية كبيرة جدا أيضا، لكن لو كان الأمر سهلا لما تم برغبة وإرادة الأمم المتحدة وكل الأطراف أن يتم هذا الاستفتاء. إذن ثمة إشكالية ويجب التوصل إلى حل. ولكن اليوم حتى من خلال متابعة بعض ردود الفعل حتى بعد انتهاء اليوم الأول، ثمة حتى لو كانت بعض ردود الفعل إيجابية، تأتي هذه التصريحات الرسمية كانت الأجواء إيجابية إلى غير ذلك، ولكن ثمة البعض الذي يخشى من أن يخيم شبح الفشل على هذه المفاوضات، تحديدا بالنظر لما تشهده الجزائر الآن. الجزائر التي تمثل بوفد رفيع المستوى أيضا يقوده السيد رمضان العمامرة، ولكن البعض يقول أن الانشغالات الدولة الجزائرية بما يحدث في الداخل قد لا تدعها وقد لا تيسر لها اتخاذ قرارات يتعهد بها الجانب الجزائري ويمكن البناء عليها. هل هذا الأمر صحيح أم أنه لا، لأن المسألة أساسا هي بيد المغرب وجبهة البوليساريو أساسا؟ نعم، أنا أتفق معك، لأن هذا ما قلته أولا، وأن المنطقة تتغير بسرعة فلكية.
أول حليف للبوليساريو، وهي الدولة الجزائرية الشقيقة، تعيش على حافة سقوط النظام، وهذا قد يؤدي إلى تغيير جذري في علاقاتها الخارجية، لا مع المغرب ولا مع بقية دول العالم، ناهيك عن الصحراء، وقلت عن البوليساريو عفوا. هذه النقطة الأولى. ثانيا، هناك تساقط حلفاء البوليساريو، ما منها فنزويلا هي على حافة الحرب الأهلية. اليوم أو بعد هناك ربما بعد أيام ذهب سفير مغربي من رفيع المستوى السيد يوسف العمراني إلى بريتوريا، إلى جنوب إفريقيا. فبدأت هذه الدول كلها تغير موقفها العقيدي اتجاه الصحراء، وبالتالي فعلى جبهة البوليساريو أيضا أن تخرج من قراءة المشكل بين تندوف داخل تندوف. يجب أن تقرأوا المشكل في العالم، فالعالم يتغير وتحكمه لغة المصالح. أما النقطة الأخرى وهي التي تزعجني في خطابك يا سيد بشراي، وهي حينما تتكلم على مناطق محررة. فإذا كانت لكم مناطق محررة، سأكون غبيا على المستوى الأممي، إذا كانت لكم مناطق محررة فلماذا أنتم لا زلتم في تندوف؟ أنا لا أفهم هذا المنطق. إذا كانت لكم مناطق محررة، انتقلوا إليها واعفوا الجزائر من هذا الإحراج الذي أحرجتم الجزائريين منذ أكثر من 43 سنة وأنتم داخل الجزائر. اذهبوا إلى المناطق المحررة. ونقطة أخيرة وأنتهي. تتكلم دائما عن الصحراويين. أنا ذهبت إلى الداخلة والعيون وتكلمت مع الصحراويين في المناطق الجنوبية بكل حرية. هؤلاء الصحراويين الوحدويون لماذا لا تتكلم عليهم؟ تتكلم على 30 40 50 ألف فقط، وهذو ليسوا صحراويين. ثم وأنهي أن الصحراء الغربية كما تسميها هو خطأ كبير في علم العلوم السياسية. تسمى الصحراء الأطلسية، لأن الغربية بالمفهوم القاري تنتهي إلى الجزائر. فيجب عليكم إما أن تعيدوا قراءة خارطتكم أو أن تنتبهوا إلى المصطلحات التي لها دلالات سياسية. لا، على كل فيما يتعلق بالمناطق المحررة، يعني هذا يعني موضوع يعني بادل للعيان، والجمهورية الصحراوية موجودة وتمارس سيادتها عليها، وتواجد المخيمات في الجنوب الغربي من الجزائر هذه مسألة أمنية هروبا من القصف المغربي بداية السبعينات إلى آخره. فيما يتعلق بموضوع الجزائر، أطراف تربط بين فشل مباحثات جنيف وانشغال صاحب القرار في الجزائر بتدبير أوضاعه الداخلية في مواجهة المظاهرات في الجزائر. هذا شأن داخلي، وثقتنا كبيرة في البوليساريو على قدرة الشعب الجزائري على رفع التحديات، وقد برهن على ذلك مرارا وتكرارا. الموقف الجزائري الداعم لنضال الشعب الصحراوي كما هو الموقف من نضال الشعب الفلسطيني لا علاقة له بحكومة ولا علاقة بأشخاص، ولكنه يتأسس على مبادئ رئيسية ومؤسسة للسياسة الخارجية الجزائرية منذ استقلالها، والتي دفع الشعب الجزائري من أجلها تضحيات كبيرة. ولكن إذا كان الرهان لدى الطرف الآخر على مجموعة المتغيرات، هذا يعني حديث معاد. فلطالما راهنوا على استشهاد الزعيم المؤسس البوليساريو، راهنوا على وفاة الرئيس الجزائري هواري بومدين، راهنوا على تخلي معمر القذافي عن يعني دخوله في وحدة مع المغرب منتصف الثمانينات، راهنوا على مجموعة راهنوا حتى على العشرية السوداء في الجزائر، وأنه هذا السياسة الخارجية الجزائرية أن تتغير يقول ضيفي. السياسة الخارجية الجزائرية السياسة الخارجية الجزائرية يعني تتأسس على مجموعة من المبادئ التي ورثتها الدولة الجزائرية من نضال الشعب الجزائري ضد الاستعمار. وموقف الدعم للشعب الصحراوي ليس استثناء على الإطلاق. الجزائر دعمت كل حركات التحرر، دعمت كل الشعوب المقهورة، وحدثت كل هذه المتغيرات. وتوفي الرئيس محمد عبد العزيز سنة 2016، وتصور المغرب بأنه سيكون متغير كبير، ولكن الشعب الصحراوي ما زال صامدا وسيبقى صامدا. ومسألة أن يتم القفز على حقه في تقرير المصير وأن يحدد الوضع النهائي للإقليم الذي تقره شرائع العالم مسألة غير قابلة للحصول على الإطلاق. كلمة الختام تفضل. أقول لك إن السياسة لا تحب الغباء، واستسمح لا أنعتك بالغباء. لا تقصد ضيفي. لا أقصد من يفكر على أن هذا النظام في الجزائر هو على حافة السقوط.
فلا يمكن أن يحافظ على سياسته الخارجية. ولا يمكن أيضا الجزم بهذا الأمر. يعني أيضا لا أحد يقرأ الغيب. هناك مجهول. فقلت لك في موضوع سابق وسأختم: إذا سلمت شعب أمر الدفاع عن نفسه لشعب آخر كان مصيره الزوال والانقراض. يجب أن تفهموا بأن الجزائر حاليا هو آخر همها هو البوليزاريو، حاليا تتخبط في مشاكل خطيرة داخل الجزائر. ما أقوله لك أن نضال الشعب الصحراوي باق وليست لديه علاقة بأي متغيرات في أي منطقة. وسنعود سنتحدث عن نتائج هذه المائدة المستديرة الثانية في جنيف. كل شكر جزيل لكم في الاستوديو سيد دبي بشار البشير مثل جبهة البوليساريو في فرنسا على تلبية هذه الدعوة. أهلا بك. كل شكر جزيل لك أيضا دكتور يوسف شهاب أستاذ علوم جيوسياسية والتنمية الدولية في جامعة باريس 13، المستشار السابق للأمم المتحدة في منطقة المغرب العربي وشمال أفريقيا. شكرا جزيلا لكم. كنتم معنا في فقرة وجها لوجه. كشمير الوقت.